السلام عليكم الإخوان، نتمنىو تكونوا بخير وعشرة مبروكة. المهم بالنسبة لي غادي يدخل أول مرة لاشين، ما فيها بأس إلا درتي معاك واحد سبسكرايب ولا أبوني ولا متابعة اللي بغيتي. بالنسبة للفيديو الأول كان على شكل بريزونطاسيون لاشين، وهدرت فيه على شنو نقدر ندير في هاد لاشين. المهم من بعد جاتني فكرة أنني نبارطاجي ليكسبيريونس على لانستيتي اللي قريت فيها، اللي هي لانستيتي سبيسياليزي دي طرافو بيبليك، اللي معروفة بلابريفاسيون ديال ISTP، انستيتي اس سبيسياليزي تي طرافو بي بيبليك. انستيتي سبيسياليزي معروفة مع المتخصص، طرافو بيبليك هاد لو تيرم تيبقى شوية غريب على شي وحدين. المهم هو سامبل، طرافو بيبليك تنقصدو بها كاع لي زانفراستركتور ليوتيليتي بيبليك، بحال لي روت طرق ولا لي بون جسور القناطر ولا لي باراج السدود ولا لي فوار اي لي ريزو ديفير، بحال لاديكسيون اون اون بوتابل و جيستيون داسينيسمون و لي باتيمون. بالنسبة للمعلومات العامة اللي نقدر نعطيها على الانستيتي، اول حاجة كيفاش تقدر تقرا في الانستيتي. لاكسي تيكون باك ولا ليسونس، ا كونديسيون كل باك خاصو يكون افيك مونسيون على حساب لي سوي اللي كاينين، ولا ليسونس كون سيونتيفيك. هادشي بالنسبة لا سبيسياليتي جيني سيفيل. لا دوري دو فورماسيون 2 ans، كتاخد فيها ديبلوم دو تكنيسيان سبيسياليزي في لوبسيون اللي كتختار. من بعد الانستيتي تابعها METLE، مينيستير دو ليكيبمون دي ترونسبور دو لا لوجيستيك اي دو لو، وكاينه في 4 المدن اللي هما فاس، وجدة، أكادير ومراكش. بالنسبة لانستيتي سبيسياليزي دي طرافو بيبليك، كاين 2 اوبسيون ou bien 2 سبيسياليتي اللي هما جيني سيفيل و جيني دو لا لوجيستيك اي دو ترونسبور. لا جيني سيفيل كاينه في المدن 4، و جيني دو لا لوجيستيك اي دو ترونسبور كاينه في وجدة. بالنسبة لا جيني سيفيل كاين 3 اوبسيون، كيكون بروميير اني ترونك كومان، و في دوزيام اني كدار لوبسيون اللي تقدر تاخد فيها الدبلوم ديالك، اللي هما لي روت و لي باتيمون و ليدروليك. الاختيار ديال لوبسيون تيكون على حساب نتا الرغبة ديالك وفاش كترتاح. بالنسبة لا جيني د لا لوجيستيك ترونسبور، هذيك فورماسيون بوحدها تتكون في 2 ans في وجدة، و تيديروها صحاب ليكونومي، صحاب باك ايكونومي. بالنسبة لي سوي، حاولت ندير واحد طابلو ريكابيتولاتيف ديال لي سوي دي زاني ديرنيير. وبالنسبة الأعوام الأخرى تيبان واحد ارتفاع شوية في هادوك العتابات، حيت الدراري تيجيبو مزيان ولا تيجيبو مزيان في الباك كاين عوامل وحدة أخرى. المهم معليناش. بخي انسكريبسيون لي تي دوسيي تتكون على شكل التالي. أول حاجة ما كاينش واحد السيت ولا بلاتفورم اللي تقدر فيه دير انسكريبسيون اون لين، يعني ما كاينش ديك القضيه ديال السيت وداكشي، مازال طريقه عاديه زي باش تقدر تسجل في لانستيتي دي طرافو بيبليك، اللي هي عن طريق تجمع ديال لي دوسي وتصيفطهم في البريد، ولا انك تمشي شخصيا للبلاصه فين كاين لانستيتي ودير لو ديبو ديال الدوسي ديالك. ابري الا دزتي في بري سيليكسيون على حساب السوي اللي عندك، غادي دوز من 2 ايطاب. برومييرمون كونكور اكري اللي تيكون في مات والفيزيك وفرونسي، البروغرام ديال الباك، وتيكون داكشي سامبل. دوزيامون تيكون اونتروتيان اورال. لونتروتيان اورال تيكون دوفون واحد لي جيري اللي تيعطيوك دي كيسيون باش ايفاليو لي كومبيتونس ديالك ولا كونفيونس ديالك في راسك وصافي. يعني شي حاجه عاديه، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. وبالنسبه لي
l'un de des questions على les matières راه كاين des matières principales و matières secondaires. les matières principales هما des matières purement techniques بحال la résistance des matériaux بحال الميتري dessin des bâtiments. و les matières secondaires maths physique sport informatique هما des matières de support. و les matières techniques هما فين تاخد لا باز ديالك باش تكمل في لا سبيسياليتي و تانتيغري المارشي طرافاي من بعد. بالنسبه للبروميير اني الباساج من البروميير اني لدوزيام اني تيكون سولون واحد لا نوت اللي خاصها تكون سوبيريور ا 10 وضروري من واحد ستاج اللي تيكون اوبليغاتوار ويقدر يكون في اي حاجه عندها علاقه بالدومين يعني في بيرو ديتود ولا شي انتربريز كونستراكسيون ولا طرافو ديفير لابوراتوار ديال لي زيسي مختبر تجارب ودراسات ولا شي اوفيس ولا ادمينستراسيون شي مكتب ولا شي اداره. بالنسبه اللي تيفكر وتيقول الا درت لانستيتي دي طرافو بيبليك شنو غادي يكون تابعني من بعد وشنو نقدر ندير. اي واحد تيفكر في المستقبل ديالو ضروري غادي يفكر في الافاق اللي يقدر يلقى وهذا الشيء ضروري ما غادي يكون عنده جواب لانه كاين افاق وراه اكثر من 80% تيكملوا قرايتهم يعني راه ماشي شي حاجه صعيبه. كاين دي ليسونس بروفيسيونيل في لي فاكولتي و لي زيكول سوبيريور تكنولوجي وكاين دي سيكل دانجينيور في لانسا لانسام لي افي ولكن مالوروزمون ما تكونش فورماسيون عندنا سوليد في لي ماتيير بحال المات فيزيك بحال لي كلاس بريباراتوار و لي زيفيستي. واخا كيدوزو الدراري بري سيليكسيون واحد بورسونتاج ديال 5% اللي يقدروا يتقبلوا او كاين ليتود بوسيبيليتي ديال ليتود ا ليترونجي هذيك عندها بروسيدور بوحدها واللي بغى يمشي يكمل على برا ياخذ ليسونس بروفيسيونيل ماستر ولا على انجينيوري. بالنسبه لي زوفر دومبلوا و لي زوبورتونيتي دو طرافاي اللي كاينين من بعد العامين ديال ديبلوم اللي تاخد فيها ديبلوم في الانستيتي كاين في لو سيكتور بوبليك بريفي وعطيت دي زيكزامبل هنايا بحال لي زوفيس لي زاجونس لي ريجي و لي مينيستير بوبليك و لي سيكتور بريفي لي بيرو ديتيد لي زونتربريز لابوراتوار ولا مع شي توبوغراف. الوغ بالنسبه لي 2 ans فاش غادي تقرا شنو هما لي كومبيتونس اللي تقدر تاخذ من الانستيتي دي طرافو بوبليك داك العامين. المهم كاين ديسان دي بلان ليدونتيفيكاسيون دي زيسي ميتري et avant ميتري manipulation ديال لي لوجيسيال la connaissance ديال لي ماتيريو دو كونستركسيون la topographie سولي تعرف تخدم لاباراي دير دي لوفي calcul دي ستركتور en béton armé زائد ديمونسيونمون ديالهم calcul هيدرولوجيك و هيدروليك هادو عند الناس الهيدروليك وكاين ديمونسيونمون ديال لي باراج وديال لي روت. بالنسبه لي زافونتاج لي زانكونفينيون المهم بالنسبه ليا اوروزمون كو لافونتاج لي زافونتاج اللي كاينين اكثر من لي زانكونفينيون اللي منهم لا كاليتي دو فورماسيون اللي كي فورماسيون شارجي و بوليفالون على ما كتبان ليا وكاين لا كاليتي دي فورماتور اللي تيكونوا دي فورماتور كي سون دي انجينيور من ليكول الحسنيه وداكشي و لي زانكونفينيون راه فورماسيون فيهاش مات و فيزيك وداكشي ديال لي كلاس بريباراتوار. المهم شكرا و تشوفوا مره اخرى.